بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مساء الخير خياتي، وش رايكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير وما يخصكم حتى خير. وانتم تشوفوا في الفيديو تاعنا تاع نهار اليوم. بداية ما تنساوش تبداو لي بال j'aime، الله يزهي لكم الايام. رمضان مبارك، عواشركم مبروكه، تصوموا بالصحة والهنا ان شاء الله كل عام والامه الاسلامية بخير. Donc حبيت نرحب بالمشتركات اللي راهم ينضموا لينا جدد، نقول لكم مرحبا بكم، دار داركم والعتبه لينا. والمشتركات الوفيات نقول لكم يعطيكم الصحة على les commentaires، les j'aime، التعاليق كامل اللي راكم تخليوهم لي، يعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. Donc la vidéo تاع اليوم البنات راهي رايحة تكون 2 في 1، يعني فيديو قبل رمضان مع التحضيرات، والفيديو تاع اول يوم رمضان. هذه هي خياتي. Vu que يعني طولت هاد الايامات ما حطيت لكمش فيديو، صدقوني غير الوقت ما كاش خياتي، والله ما كاين الوقت. كل يوم نقول اليوم نحطو غدوه نحطو، هذا وين كتب له ربي سبحانه. L'essentiel راني بديت معاكم من هاد le box هذا اللي كان لحقني، هذيك la nappe تاع رمضان مبارك ولا مرحبا يا رمضان normalement. وهاد la tablier اللي فيها ام زينب ديزاد، دوك نحكي لكم واش سر هاد يعني التحضيرات. وهنا هاد les deux jetés رمضان كريم، و la deuxième هذيك فيها les insignes هكا تاع الفوانيس وكامل، يعني حاجة بزاف بزاف شابه، وراهي رايحة تزيد لي النص في الصالون ديالي. Donc خياتي قلت لكم la tablier هذيك اللي راني رايحة نديرها ان شاء الله في الشهر المبارك. وهادو ما les deux jetés وهذاك chemin de table. وكانا كان لحقني هاد le plateau هدايا تاع les bougies، شوفوا شحال شباب. هذا هلال، ولحقتني هذيك النجمة، ولحقني هذاك فانوس ولا جامع ولا. والحاجة اللي عجبتني فيهم خياتي c'est que parfumés، يريحوا بزاف بزاف شابين. وهذاك je sais pas هذاك وقيله تمثال ولا. وهادوما les deux chandelles هادوما اللي نحطو فيهم الشمع، يعني وحده في ال doré ووحده في ال blanc. وكانا هاد le petit cendrier هدايا، شوفوا خياتي بزاف بزاف شباب مع le plateau تاعهم. Donc انا كنت درت كلش في le plateau هدايا. هادوما كانوا لحقوني مع عند la cousine تاعي اللي نقول لها يعطيك الصحة وبارك الله فيك والله يعطيك ما تتمناي. Donc كانت جابتهم لي يومين قبل رمضان، جات في الليل جابتهم لي، قالت لي يعني هاكي تفرحي بهم. هادوما هي تخدمهم خياتي. نتوما اذا عجبوكم وحبيتوا la page تاعها نمد لكم la page تاعها تشوفوا كامل واش راهي تخدم. Donc même si تحبوا تكوموندي ولا راهي دير la livraison 58 ولاية وتخدم كلش، ماشي غير هادوما ابسط الاشياء، يعني حاجة صغيرة برك mais كيما نقولوا يعني تخدم حاجة تحفة، حاجة فنية. جميع وحده عندها صنعه في يدها وتحب توريها، رانا هنايا باش ندعموها، يعني ما كان حتى مشكل. هادوما خياتي قالت لي حطيهم في la table تاعك تاع رمضان، يعني فرحت بهم بزاف بزاف، حاجة صغيرة mais فرحت بها بالبزاف. L'essentiel الواحد كيما نقولوا كي يدير هذاك ال geste راهو رايح يقعد لك ما تنساياش. Voilà. Donc هنا خياتي جيت هنايا باش ندريسي معاكم la table تاع اول يوم رمضان. كيما راكم تشوفوا خياتي هادو ما كنت وجدتهم يومين من قبل، يعني كنت غسلت ال service تاعي كامل اللي جبدته لقيته مغبر في حاله، جبدتو وجدتو كامل، حطيتو فوق طابله هكايا تاع الصالون، parce que انا رايحين ان شاء الله نفطروا في الصالون طيلة الشهر الفاضل. كما قلت لكم انايا الصالون يجمعنا parce que خياتي اليامات الاخرين نفطروا في الكوزينة، كم تعرفوا رمضان toujours نتبعوا التلفزيون، يعني درت تلفزيون في الصالون ce qui fait نتبعوه هكايا باش نقعدوا نفطروا à l'aise ونشوفوا à l'aise. رمضان كيما نقولوا عنده بنتو وحدها في كل حاجة، même si الايامات الاخرين كاين تلفزيون كاين، mais ماشي كيما رمضان، يعني يكونوا برامج عده surtout هكا وقت الفطور. و des fois انا كي نكون في الكوزينة نحب ندير هكا خطرات قران، خطرات نحب ندير حاجة حصة نستنفع بها، ولا ندير هكا مواعظ، نحب نديرهم هكا في التلفزيون نقعد نسمع فيهم، نحسهم كلي يونسوني كي نكون انا في الكوزينة. Voilà خياتي. Donc هذه هي هنا قلت لكم راني دريسيت معكم la table هذه، كنت وجدتها هكا بعد ما غسلت كامل ال service هدايا، قلت هكذايا باش نقص عليا وال service تاعي يكون واجد، يعني كل ما نغسلو يقطر ينشف نمسحو نعاود نرجعو حتى الطابله تاع الصالون هكايا باش نقص عليا الكركبه، وتاني كنكون منظمة في شغلي باش ما يتلفليش هذاك الشغل. Voilà خياتي. من بعد. حطيت هذاك الفانوس كما قلت لكم ولا الجامع هذاك حطيته في الوسط. هذا قلت هكا باش كي نفطروا نشعلوا، وربي ان شاء الله يتقبل منا. هذا ما كان على بالي باللي كما نقولوا رمضان شهر العبادة والصيام والغفران وكامل، mais بصح خياتي الكرش تاني تسخف، كما نقولوا العين تاني تسخف، كل حاجة تسخف. Voilà، donc هنايا كنت بديت معكم هذه la veille، هذه la veille يعني ليلة رمضان، كي كانوا قالوا غدوه ان شاء الله رمضان، مالاتيك جيت لهنا directement باش ندير ال flan. هنا كانوا مازال ما قالوش، استغفر الله، هنا ما كانوا مازال ما قالوش، قلت انا مالا ندير ال flan الا كان رمضان راهم يلقاو باش يسحروا، الا كان ماشي رمضان خلي ياكلوا بصحتهم، l'essentiel ام يلقاوه وخلاص. حاجة كيما نقولوا في السهرة راكم تعرفوا خياتي دراري يحوسوا على حاجة ياكلوها. قلت مالا ندير هذا ال flan ونديرو يعني de côté، نبريباريه كامل ونخليه de côté. Donc الفيديو تاع اليوم اخياتي ان شاء الله برك تعجبكم، parce que فيها كما قلت لكم من كل فن شوية، فيها تحضيرات رمضان يعني واش طيبت واش وجدت، وراكم رايحين تاني تشوفوا معايا الوصفة تاع طاجين الحلو ولا اللحم الحلو اللي راهي رايحة تكون بزاف بنينه، و surtout المريقه تاعها تجي بيضة ماشي هذيك اللي تجيك حلا ولا اللي تترتق فيها العينة. تبعوا برك المقادير وطريقه التحضير والمقادير وطريقه التحضير كي تبعوها على بالي بلي راكم رايحين تنجحوا فيها، surtout للمبتدئات اللي كما نقولوا شغل يخافوا ولا راهم رايحين عرايس راهم دخلوا للكوزينه يتعلموا. كما كنا حنا زمان كي يلحق رمضان نحبوا ندخلوا للكوزينه، نحبوا نخدموا، نحبوا surtout وحده كي تكون رايحة عروسه تحب هذاك رمضان كامل برعاية لمسه يديها. Donc هذاك رمضان تحب هي اللي طيب تنوع منها تتعلم ومنها كيما نقولوا تمشي يدها في الطياب وكامل. Voilà خياتي، من هنا انا كنت درت ال flan ودرته في الفريجيدير، ومن بعد هديه في الليل، هديه في الليل كي قالوا صح هنا صح كانوا قالوا باللي بالسبت رمضان، قلت مالا نوض نشمخ طعام، parce que طعام ما كنتش حابة نشمخو خياتي باش ما يقعدش هكذاك، قلت هكا باش ياكلوه جديد. شمختو من جهة واحدة اخرى كنت درت القدرة تاعي كانت تسخن تاع الماء، درت له شوية تاع الزيت باش ما يتعجلنيش، يعني باش يجي كيما نقولوا على حبه، يجي مفتول très très bien. شمختو بشوية تاع الماء ودرت له شوية تاع الزيت وبديت نفتح فيه هكذايا كامل ونخليه ينشف باش نحطو يفور. Voilà خياتي، sinon نتوما شاركوني في التعليقات قولوا لي كيفاش جوزتوا اول يوم رمضان، واش طيبتوا واش ما طيبتوش، واش راكم حابين يعني نحضر معاكم كوصفات. عندي بزاف بزاف وصفات راني حابة باذن الله نشاركهم معاكم، mais ماشي كل يوم نحط فيديو، يعني نهار بنهار هكا نسيي au maximum نهار بنهار نحط لكم فيديو. على بالكم باللي الوقت راهو ضيق وما نكذبش عليكم خياتي، الوقت اللي يكون عندي نحب نقرا فيه القران. Voilà خياتي، هكايا باش نختموا باذن الله ختمه زوج، علاش لا، يعني قدر المستطاع ماذا بيا نختموا زوج ثلاثة، يعني قد ما نقدر، mais ولا ما قدرتش نسيي نختموا انا، يعني كل عام نختموا مرة هذه اكيد نختموا، والثانية ساعات نبدا بها، ساعات نصفها، ساعات نكملها، ساعات ما نكملهاش، يعني كل عام وكيفاش، كل خطره وكيفاش نسيي برك ننظم وقتي. هذا ما كان. انا بعد يعني ما خملت كامل الصالون تاعي، درت له الديكور تاعو، درت هذوك les jetés وكامل. اكيد اكيد نحب اللمسة هذه تاع البخور، نحب نبخر هكايا اللي تقعد لي هذيك الريحة وتمد لي الاجواء تاع رمضان. الاجواء احنا اللي نصنعوهم، وحنا اللي نخلو الفرحة في بيوتنا، وحنا اللي ندخلوها في قلوب ابنائنا وازواجنا باش يحسوا بهذيك البنه، باش يحسوا بهذيك الشعيرة، باش يحسوا يعني بهذيك كيما نقولوا المتعة تاع هذاك الشهر الفاضل. Voilà خياتي، ونحمسوهم على كلش. اللي ما كانش يصلي يصلي، اللي ما كانش يقرا قران يولي يقرا قران، يعني même تكون بالمعانده معليش، même si بالمعانده معليش، l'essentiel surtout هكايا كيما انايا ندى راني موراها باش يعني تثبت في الصلاة تاعها، تصلي روحي تصلي، صليتي مازال نجيبها قدامي تصلي معايا، donc نحبها كنحفزها. قالت لي مالا ماما هيا نديرو تحدي تاع القران الكريم شكون يختمو الاول، donc حبيت نحفزها قلت لها نديرو تحدي. هي دارت مصحف عند راسها وانا درت مصحف عند راسي، كي نروحو نقراو في زوج. ونشوفوا منا اخر رمضان ان شاء الله، نشوفوا شكون اللي راهو رايح يفوز بهذا التحدي. l'essentiel هذا اول يوم رمضان كما راكم تشوفوا، ناضت الشاف ام زينب ديزات، درت الطابليه تاعي bien sûr اللي ما نقدرش نخدم بلا طابليه. جيت حاجة الاولى كامل اللي كنت بديت بيها، كنت درت هنايا طاجين الحلو ولا لحم الحلو، كل واحد كيفاش يقول له. هنا اللي يحب يضيف له اللحم يضيف له اللحم، حنا ما ناكلوش ما نحسوش، يعني هو يعني الطبق الاصلي اللحم الحلو، mais حنايا لا حنا ما ناكلوش هذاك اللحم، يعني نعتبروه طاجين الحلو. donc كيما راكم تشوفوا خياتي، هنا درت كيله تاع السكر وعليها عود قرفه ونجمه الارض، ودرت كيله تاع فواكه مجففة كامل واش عندي، يعني العينة زبيب والعينه زبيب والبرقوق voilà ولا المشماش، يعني كل واحد كيفاش يقول له. زدت لهم زوج كيلات تاع الماء، وحده تاع الماء ووحده تاع الماء نكملتها بالمزهر كما شفتوني هكا باش نطيب le sirop تاعي هذاك. donc هنايا في كاسرونه ولا طنجره درت شوية تاع ايدام اللي هو شوية تاع زبدة وشوية تاع سمن، كنت درتهم، وزدت هذوك زوج كيلات تاع الماء، وحده كما قلت لكم كيله ماء وكيله واحدة اخرى نفيدها بالمزهر، ودرت الكيله تاعي تاع السكر، درت هذيك نجمه الارض وقرفه. هذا واش ندير فيهم. والبرج تاع قارص، هذاك البرج تاع القارص خياتي هو اللي راهو رايح يمنع هذيك الكحوليه تاع البرقوق، يعني باش ما تنتشرش في المرقه تاعنا، فهمتوني. وتانيك هذيك الحلاوة اللي تكون يمتصها هذاك القارص، واللحم الحلو تاعنا ما يجيناش حلو بزاف. نتوما الا تحبوه حلو بزاف ال sirop تاعكم خلوه يتقال، والا ما تحبوهش حلو ال sirop تاعكم خلوه خفيف. هنا راهي تعود ليكم كيفاش تحبوا ال sirop تاعكم، كيفاش تحبوا اللحم الحلو تاعكم يكون. من جهة واحدة اخرى في قدره كنت درت شوية تاع ماء، درت عليها الفواكه المجففه هادوك يفوروا خياتي. وعلاش يفوروا؟ باش هذاك البرقوق كي نديرو ما نديروش يغلي directement في ال sirop باش ما يترتقليش تانيك، والمرقه تاعي ما تجينيش كحلة. انا كي تكون المرقه تاع اللحم الحلو كحلة صدقوني خياتي ما نحبش ناكلها، ما تعجبنيش كامل، يعني نوعا ما نقولوا نعيفها، كلي نعيفها نحسها مغنجقه ولا مانيش عارفه. mais كي تكون هكا مرقه بيضة وكامل ناكلوه يعني voilà. من بعد ما فارت هذيك الفواكه المجففه دخلهم بالطياب، رميتهم يعني كي شفت ال sirop تاعي عقاد لي باش رميتهم parce que هما راهم فايرين، يعني دخلهم الطياب voilà. رميتهم في le sirop هذاك. من بعد كان عندي شوية تاع كيوي، البنان و les fraises confites، يعني البنان والكيوي و les ananas كانوا عندي فواكه مجففة. شبح صفراء ما كنتش رايحة ندير، انا déjà ما كنتش ناوية نديرو خياتي، والزوج قال لي بزاف، قال لي هاد المرة ديريهم لنا بالفواكه المجففه، والمرة الجاية ان شاء الله ديريه بشبح صفراء، يعني ماشي ما ديريش كل حاجة على جه. لقيت كلي عنده الحق، قلت هيا، قلت له مالا عندك الحق، هيا مالا ما نديروش. donc مالا خياتي هنا كنت درت غير الفاكهة كيما راكم تشوفوا هنا. سمحوا لي على هاد البخار اللي راهو يطاير معاكم. بعد ما عقد لي sirop تاعي ورميت كما قلت لكم كامل الفواكه المجففه هذيك طابت لي، ما ندخلها ni موس ni والو parce que هي déjà في الكسكاس كانت طابت لي، عقدت لي، طفيت عليها، زدت لها رشه تاع مزهر هكا باش يجيني هذاك le goût اللي انا نحوس عليه. واللي ما حبيتش تزيد رشه تاع مزهر تقدر تزيد عصره قارص. من الفوق كامل رحت زينته بشوية تاع لوز effilé، وجا بزاف بزاف بنين خياتي، صدقوني غير جا بنين وما جاش حلو بزاف، يعني نقدروا ناكلوه. من جهة واحدة اخرى رحت ن préparer la soupe هنايا parce que الزوج ما ياكلش الشوربة كما تعرفوا la soupe، يعني شاركتها معكم. وشنو هنا برك كنت زدت له فيها شوية تاع كابويه هكذايا باش تكون صحية اكثر واكثر. ومن جهة واحدة اخرى تاني على بالكم اليوم الاول تاع رمضان كامل الطبق المعروف والمشهور المتوم. اما لا حطيت زوج قدرات هكايا، وحده قلت باش ندوزن و même temps ما نقعدش ندير يعني خلوطه في الكوزينة ولا تغنجيقه ولا chaque fois ندوزن ونعاود ندوزن ونعاود هكا باش كي نرحي كل حاجة على جهة. donc واش درت في قدره تاع متوم كنت درت الحميصه، morceau تاع اللحم، عباكم هو باللحم يجي بنين، هو باللحم يعني غنمي يجي بنين، mais انا درت بقري كانت فيه شوية تاع شحمه. ودرت كما قلت لكم الحميصه voilà، ودرت برج قارص. انا toujours المتوم نحب ندير له برج قارص هكا باش يمتص لي كامل هذوك ليدام. والشربه من هيها على بالكم ما فنطيب معكم شربه اكسبريس، شاركتها معكم عده مرات في القناة تاعي، اللي حبت تشوفها تكتب شربه اكسبريس ام زينب ديزات تخرج لها. يعني برك هنا باش ما نقعدش نرحي ونعاود، رحيت كل حاجة على جهة. حكمت hachoir درت فيها quantité تاع البصل ودرت فيها شوية تاع الثوم parce que الشربه انا ما ندير لهاش الثوم. من بعد زاودت برك الثوم في المتوم تاعي. هذا واش درت، كنت رميت لها gobelet تاع طوماطيش اللي كنت خدمته معاكم كيما شفتوا، وبديت نقلي، درت شوية سمن شوية زيت، بديت نقلي. هنا متوم بالنسبة les épices كنت درت ملح، فلفل الكحل، شوية الكوري تاع الدجاج parce que حندير les boulettes تاع poulet haché، ودرت كانا هذا ما كان normalement. هذا واش درت، شوية كوري، حب فلفل الكحل والملح، هذا واش درت خياتي. وقطره تاع قرفه parce que مرقه بيضاء تحب القرفه. بالنسبة للشربه كنت درت ملح، فلفل الكحل، فلفل الاحمر، راس الحانوت، و spécial تاع شربه، ودرت كانا قولوا لي البنات نسيتو يا ربي ولا غير نسيتو، نسيت هذاك التابل اللي كنت درتو تانيك l'essentiel. ورحيت له شوية تاع فلفل حار، يعني نص تاع كيما نقولوا حبه حار، ما تكونش حارة بزاف. voilà بالنسبة la soupe تاعي هنايا كنت راح ترحيتها كامل، درت لها شوية تاع la crème fraîche، والشربه تاعي راني موالفه نشاركها معاكم، و la farce تاع البوراك تانيك شاركتها معاكم عده مرات، يعني ما حبيتش برك نطول لكم la vidéo تاع نهار اليوم. وهنايا جيت بارطاجيت معاكم اول طاولة رمضان، اللهم بلغنا رمضان لا فاقدين ولا مفقودين، ان شاء الله نصوموا بالصحة والهنا. انتظروني في فيديو واحد اخر، نتمنى ان شاء الله يعجبكم. هل هنا وما بقى لي نقول لكم تهلاو في روحكم بزاف بزاف، في صحتكم، surtout في وليداتكم، في امان.